15 يوم راني اوكومبري بالسعله، ما حبش كاع تحبس عليا. شوف درت روح للسبيطار، داروا لي سولي ميدغول، راني عطاوني الزنق، درت هذيك ما حاجه اللي درتها ما حبش تدل عليا. واش تنصحني؟ درت لي توراكس، قالوا لي عندك انتي طاش في صدرك. الحمى راحت لك؟ ما عندكش الحمى؟ الحمى لي بروميي طون دوكا ما عنديش الحمى، دوكا بقات لك الساعه راني بتخاتمو اوغمونتا وكامل سانا غيان دوني طبيب. بقات لك السعله برك حبيتي تقولي لي؟ السعله اللي هلكتني ما جيناتني. شوفي انت دوكا مادام عالجتي وداويتي وراكي بالدواء ما عندك، ما تخافي، السعله ما تخوفش، بالعكس علاه ما حبيتش نروح لينا جيناتني. وقتاش مرضتي اخر مره؟ وقتاش جاك المرض هذا؟ أنا في 15 جور. 15 جور عادي، السعله ساعات تروح من 20 يوم حتى شهر شهرين. شوفي السعله هي اخر حاجه اللي تبقى لنا في الاعراض تاع لاغريب، ما عندك، ما تخافي، بالعكس حاجه مليحه، راكي تخرجي لي فيروس فوالا اللي راهم داخل صدرك. السعله ما تستعملي لها حتى دواء، الشرب يعني زيت زيتون، حاجه طبيعيه. زيت زيتون مع سكر كلاص. زيت زيتون مع سكر كلاص مع السكر. لطفي انا قرعه تروح وقرعه تجي، راني غير ندير، راني معمره كاع زيت زيتون. عادي السعله ما تخوفش، كوني مهنيه، خليها نسي هذوك تروح وحدها ان شاء الله، ما عندك ما ديري لها السعله، خليها بالعكس.